الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو كيفية سحب الدم. كما عدنا في الدرس الماضي نعتنا لكم الانابيب لي تيوب تاع لي زاناليز، الانابيب تاع التحاليل والوصفة الطبية والانواع تاع اسماء التحاليل، بعض انواع اسماء التحاليل والانابيب اللي نحو فيهم التحاليل، خاطر كل اناليز ولو تيوب تاعو، واحد نعدو في التيوب باريني، واحد نعدو في التيوب سيتراتي، واحد نعدو في التيوب سيك. الان سوف نقوم ب براتيك على ان افونبرا اون سوبوزون سان افونبرا على بريليفمون دو سون، سحب الدم. كيفاش نحو سحب الدم؟ اول شيء عندنا لاريكو، ونعدو فيها اون كان نوتيليزو كوطون، كان نعدو سورينغ، وهكذا نعدو لهنا. عندنا الالكول بلاطو، عندنا فيه الالكول ان انتيسيبتيك، فيه الكوطون، فيه انغارو نوصلو بيه، فيه لو تيوب دوموندي، فيه ان بو دو سبارادرا باش كي نكملو نعدو سبارادرا ما نخلوش المريض هكاك السينيمون تاعو، الكوطون، السورينغ بيان سور. في لا شامبر ونحو الدم، نسحبو الدم. كاين ان الشاز هذاك كي باش كيجي المريض نحولو الدم نقعدوه في لاشيز، ما نخلوش واقف نحولو في الدم، لازم يقعد في لاشيز ويكون اون روبو اون سيكوريتي توتال، الباب مقفول، الطاقه مقفوله، باش الباب محلول والطاقه محلوله والناس تتفرج ولا نحولو في الدم ولا واقف ولا هذه تدخل في حرمه المريض. بعد ما يعطينا الوصفه الطبيه للمريض نقرأ الوصفة الطبية تاع التحاليل المطلوبة من عند الطبيب ما هي، نبريبارو لي تيوب اكزاكت، ما نغلطوش، مش مثلا بعد ما نحول الدم نقولوا نسينا تيوب نروحوا لابوراتوار باش نجيبوا تيوب، هذاك هو الدم يكواغول عيد، سادير نعاودو نعدو مرة أخرى التحاليل نبقوا نبيكو فيه، لا نبريبارو كل صحيح، نقرأ الوصفة الطبية ونجيبوا له الأنابيب كلها صحاح. بالطبع نسقسوا المريض نشوفوه إلي اجان ولا لا، صدير باش نعدو له لي زاناليز في الوصفه الطبيه مكتوبه مثلا جليسيمي اجان، يعني صايم، جليسيمي يجينا هو صايم، نسقسوا المريض اسكو راهو جانا الصايم ولا راهو فطر، كان فطر ما نحوش ليه، لازم يروح ونعدوه له ا لوندومان باش تجي لي زاناليز جوست. ainsi que المريض لازم يقعد عندنا راحه او موان 5 مينوت ولا 10 مينوت يقعد راحه، مش مثلا من الطريق ديريكتومون نحكموه نعدو له الكارو ونحو له الدم، لا. بارمي لو ماتريال اللي نسجلوه السورينغ مثلا كيما درك عندي مثلا 2.5 سي سي مليليتر. فنحنا كي نجيو نحو الدم نسحبوا الدم نشوفوا لي زيكزامان دوموندي، التحاليل المطلوبه من عند الطبيب، اسك 2 تيوب 3 تيوب 4 تيوب، اسك الكميه كبيره قليله، كان كميه قليله 2.5 اون سوبوزون ولا 5 سي سي، كان كميه اكثر نجيبوا له سورينغ دو 10 سي سي، مش مثلا نحن نبداو بيك ونقولوا سامحنا نروح نجيب سورينغ اخرى، يعني نوجدوا كلش اليز، ومن بعد اون فا ترافاي باش نخدموا اليز. بيان سور هذا لافونبرا تاع المريض، رايحين نسجلوا السورينغ تاعنا. بيان سور يعني كيما كل مره رانا غسلنا ايدينا بالماء والصابون، لافاج دي ما، درنا ريفليكسيون دو مان افيك لو جيل هيدرو الكوليك والمعقم، وهو ديغون، وهنا حلينا السورينغ، فتحنا السورينغ لصقناها في بعضها، فوالا. هذه الشفرة السن هكا، شوف فوالا، خاطر من بعد نحنا كي ندخلو السن هذه لازم تكون مع الغرادياسيون ماشيه، خاطر من بعد كي ندخلو ليكوي ندخلوها هكا، ما ندخلوهاش كيما هكا، ندخلوها كيما هكا باش نجبدو الدم، فوالا. انا فيريفينا نلقو السورينغ ملاحه، بيستون يمشي
مسرحه، دونك نقدروا نحو بها الدم. فوالا نعدلو الكارو نتاعنا، نعدلو الكارو دو بريفيرونس كيما قلنا المره اللي فات. كاين لو سيفاليك، كاين البازيليك، وكاين الميديان سيفاليك. هذا المليح جينيرالمون نحو من هذا. حنا نهربوا ديما على البلاصه اللي باش نحو منها الدم وموا بربعه اصابع، وموا 4 سنتيمتر نهربوا على البلاصه اللي نحو منها الدم. نعدو لو كارو ان سوبوزون باش نعدلو الكارو هنا. فوالا باش نبيكو هنا. فوالا نعدلو الكوطون كيفاش نعدلوه؟ نقدروا نعدلوه اون سول فوا هكا وندورو كي الساعه هكا من الانتيريور للاكستيريور، ماناش نحكمو بلاصه ونبداو نحكو هكا، ولا اون سول فوا نعدلو هكا مره واحده، ولا كيما قلنا من الانتيريور وندورو كي الساعه فير ليكستيريور. ما نبقوش نحكمو بلاصه ونحكو فيها كيما هكا باسكو الكوطون اللي الكوليزي. فوالا جبدنا السرنج à 45 degrés. فوالا وبيكينا فوالا جبدنا شويه. الان جبدنا الكميه نتاع الدم. فوالا جبدنا الكميه تاع الدم. نعدلو الكوطون، ريتولو السرنج، نقولوا للمريض يحكم على البلاصه هذه باش ما يجريش في الدم. نحكمو التيوب مثلا. فوالا maintenant l'aiguille ندخلها في الكابيشون هذا. فوالا مليح ونحكمو التيوب هذا. فوالا الطريقه اللي نعدلو بها نصبو بها الصون. فوالا دوسمون مثلا التيوب هذا. فوالا نعدلو نحطو بالبوشون وندورو بالعقل. فوالا ندورو بالعقل خاطر فيه السيتراتي باش ما يكواغوليش، باسكو كان ما نعدلوش كيما هكا يبغى سيكواغولي. فوالا بالعقل هكا اللي بون هاو بس الترك. ماناش نحكموها مثلا ونعدلو هكا ولا بالطريقه بالعقل كيما هكا. فوالا كملنا سي بون. درك واش نكتبو النقمه والاسم تاع المريض هنا، نقمتو لو نون برينون ولو تيست دوموندي مثلا في اس ولا غليسيمي ولا اف ان اس ولا كذا نكتبوها لهنا، ولا دات نكتبوها هنا بيان سور افيك لو بان نتاعو وندوه للابوراتوار. نرجعوا لو مالاد كان عنده ان بتي سينيمون نعدلو واش اسمو على الكوطون تاعو هذاك ان بو دو سبارادرا. فوالا ها هو ان بو دو سبارادرا ونخليوه عندنا مشوار هكا نديريفوه بلي راهو مليح ونقولوا له يرجع من بعد يهز النتائج نتاعو. نرجو ان ينال اعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم كومنتير واشتراكاتكم وبارطاج، ونشكر الناس اللي راهو يدعموا فينا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.